السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد الفيديو غنشرح les méthodes de la valorisation des sorties. اول حاجة غنبداو بها هي ال méthode des coûts moyens pondérés اللي تنخدمو بها بزاف. بداو غادي تنقسم لجوج: ال CMUP en fin période وال CMUP après chaque entrée. من بعد في la deuxième partie غنشوفو les autres méthodes اللي هما ال FIFO، first in first out، ومن بعد ال méthode الثانية اللي هي ال LIFO، last in first out. وباش نفهمو هادشي غنخدمو واحد l'exercice اللي كان عندنا من قبل، اللي سبق لينا خدمناه في القسم. غنشوفو: une droguerie s'approvisionne chez plusieurs fournisseurs pour la peinture، عفوا، pour la peinture blanche référence 044. Il vous fournit les informations suivantes. عندنا l'achat du mois de mars، عندنا في 6/3 دخلت عندنا 300 كيلو 8 درهم، وفي 12/3 دخلت 500 كيلو ب7.50 درهم، ومن بعد في 19/3 دخلت 1000 كيلو ب9 دراهم، ومن بعد في 28/3 دخلت 500 كيلو ب9 دراهم فاصلة 50 فقط. هادو هما les charges directes و les charges indirectes اللي هما les frais d'accessoires d'achat، تيتقدروا ب10% des prix d'achat، من ال prix d'achat. عندنا stock fin février 600 كيلو ب8 درهم فاصلة 40 اللي كان عندنا قبل. من بعد sorties du mois de mars عندنا 400، 300، المهم الى اخره. Travail à faire: calculer le coût d'achat pour chaque entrée. دابا نشوفو كيفاش نطراسيو الطابلو ديال le coût d'achat. هذا هو الطابلو ديال le coût d'achat، تيتبريزونط على هذا الشكل. هنا les éléments، هنا les entrées تنحطوهم، هنا les charges directes اللي هي عندنا 300، 300 ضربناها في 8 دراهم عطاتنا 2400. منين جبنا 300؟ اللي هي هادي، ها هي عندنا هنا 300 ب8 دراهم. 300 ب8 دراهم هي 2400. من بعد 500 ضربناها في 7.50، 3750. تمشيو بنفس الطريقة. من بعد في charges indirectes عندنا frais d'achat. Frais d'achat قالك 10% des prix، من ال prix d'achat، frais d'accessoires، عفوا، 10% من ال frais d'achat. نشوفو، هاهي frais d'accessoires d'achat، 10% من prix d'achat، 10% من prix d'achat. نشدو ال montant هو اللي تنعاودو نحطو هنا 2400، نضربو في 10% تعطينا 240. بنفس الطريقة غنخدمو 3750، نحطو هنا ونضربوها في 10% تعطينا 375. هنايا 900، 9000 نضربوها في 10% تعطينا 900، و 4750 نحطوها هنا ونضربوها في 10% تعطينا 475. هاكا تنخدمو le coût d'achat. فقط اللي تنبغي نشري le coût ما تنجمعوش، تنخلو 300. هنا 8.80 منين جاتنا؟ شدينا 8، 8 تنضربوها في 10% تعطينا 0.8، وتنزيدو عليها 8 هي 8.8. بنفس الطريقة تنخدمو هاد le coût d'achat. من بعد غنشوفو la méthode du coût moyen، نشوفو stock تنخدموه بال méthode CMUP en fin période. هاكا تنبريزونطيو ال fiche de stock. عندنا في 28/2 stock initial كانت عندنا 600 ب8.40. نرجعو ليها نشوفوها، فقط كانوا عاطينا لنا، ها هي stock fin février 600 كيلو ب8.40 درهم الكيلو. ها هي 600 ضربنا في 8.40 عطاتنا 5040. من بعد عندنا واحد sortie ديال 400، ما عارفينش le coût d'achat باش غندخلوها. هاد 9.29 راه غنوريكم منين جبناها. هاد le coût، هاد ال CMUP شنو تيساوي لها en fin période؟ تيساوينا stock initial en valeur plus les entrées en valeur على stock initial en quantité plus les entrées en quantité. عندنا stock initial en valeur هي 50، هي 5040، زائد les entrées en valeur هي 200، هي 2000 عفوا و640، plus 4125، plus 9900، plus 5225. هما نقسمهم على stock initial en quantité. Quantité هي 600، هاهي quantité هي 600، زائد les entrées en quantité 300، 500، 1500. عطاتنا 9.286 طاقة. غنحسبو 9.29، ها هي حطيناها هنا، عفوا 9.29 حطيناها هنا، هي اللي غنخدمو بها كاملين هاد les sorties. غنشوفو دابا كيفاش نخدمو ال stock. عندنا هنا من بعد عندنا sortie، عندنا في 4/3 عندنا bon sortie خرجت لينا 400، خرجت 400 من stock، يعني غنشدو 400 نقصوها من 600 غتبقى لنا 200. وكذلك هنا 3716 غنشدو 5040 نقصو من 3716 غتعطينا 1324. من بعد عندنا l'entrée ديال 300 ب8.8 فقط. اللي تنبغي نشري هنايا coût unitaire غتناخدوه من ال coût d'achat، من الطابلو اللي خدمنا ديال le coût d'achat هو تنحطوه هنا. عندنا l'entrée قلنا ديال 300، 300 وكانت عندنا stock فيه 200 قبل، 300 غنزيدو على 200 غتعطينا 500. وبنفس الطريقة 2200، 2640، 2640 غنزيدو على 1324 غتعطينا 3964. من بعد عندنا sortie ديال 300، ديال 300 وكانت عندنا حنا 500 غنقصو من 300 غتبقى لنا 200. ومن بعد عندنا عاوتاني sortie ديال 100، ديال 100 وكانت عندنا حنا 200 في ال stock قبل، غتبقى عندنا 100، نقصو 200 من 100 غتبقى 100. من بعد عندنا l'entrée دخلت 500، 500 غنزيدو على 100 غتولي لنا 600. عاوتاني من بعد عندنا 400 في les sorties، 400 نقصوها من 600 غتبقى لنا 200. ومن بعد عندي l'entrée ديال 1000 غنزيدو على 200 هي 1200. من بعد عندي sortie ديال 400 غنقصو من 1200 غتبقى لنا 800. ومن بعد عاوتاني عندي sortie ديال 500، 500 نقصو من 800 غتبقى لنا 300. من بعد عندي l'entrée ديال 500، ها هي 500 نزيد على 300 تعطيني 800. بنفس الطريقة تنخدمو حتى هادو مع هادو، هادو بنفس الطريقة تنخدمو كيف ما شفت هنا. وهنا عندي 500، sortie ديال 500، 500 نقص من 800 غتبقى لنا 300. هنا تنجمعو غير ال quantité وال montant، quantité و montant ديال les entrées و ديال les sorties. غندوز دابا ال méthode ديال ال CMUP après chaque entrée. هاكا fiche de stock كيما تشوف كانت عندنا 600 ب8.40 5040. من بعد عندي في 4/3 sortie ديال 400 ب8.4، 8.40 خدينا من هنا من اللي كانت عندنا قبل. من بعد 400 نقصنا 600 بقات 200، خدينا 3000 و خدينا عفوا 5040 نقصنا من 3360 عطانا 1680. من بعد عندي l'entrée 300 ب8، المهم 300 تنزيد على 200 تعطينا 500 فقط. هاد ال méthode تقولك من السمية ديال ال méthode تيقول après chaque entrée، après chaque entrée تيتبدل le coût d'achat، le coût unitaire ديال les sorties، le coût unitaire ديال les sorties. يعني هنايا عندي 300 دخلات هاد l'entrée غيتبدل le coût unitaire ديال les sorties. ها هما هنايا les sorties ما بقاتش هنا، ما عرفتش علاش. المهم كيفاش غنديرو هاد ال méthode؟ شنو تتساوي لنا CMUP après chaque entrée؟ هي somme des valeurs en stock plus les sommes en valeur des entrées على la somme en quantité, la somme des quantités en stock plus les sommes quantité des entrées. غنشوفو كيفاش خدمنا CMUP après chaque ديال 6/3. هاهي 6/3، خدينا 1600 اللي كانت عندنا قبل، 1680 هادي هي valeur، زائد les entrées en valeur هي 200، 2640، ونقسموها على 200 زائد 300 غتعطينا 8.64. 8.64 هي اللي غندخلو بها هاد les sorties، هي باش نخرجو هاد les sorties، نخرجوهم بنفس هادو les sorties كاع اللي جايين نخرجوهم بها، حتى تولي عندنا l'entrée جديدة و تيتبدل les sorties اللي موراها. Voilà، هنا 300 ديال les sorties، 300 نقصوهم من 500 تبقى لنا 200. ومن بعد عندي sortie ديال 100 نقصوهم من 200 غتبقى ليا 100. من بعد عندي l'entrée ديال 500 غنزيد على 100 غتعطيني 600. من بعد هنا في les sorties. عندي 400 باش غندخلها، غنمشي نحسب باش غندخلها حيت عندي قبلها كانت entrée. غادي ناخدو stock اللي كان قبل من هاد l'entrée اللي هو 864، وغنزيدها على 4125، هادي en valeur، وغنقسمها على stock على 100 زائد 500 en quantité، غتعطيني 8.315. نحسب 8.32، هي هادي، هي باش غندخل هاد، هي باش غنخرج هاد sortie. عندي كانت عندنا 600، نقصنا منها 400، بقات لينا 200. عندي عاوتاني entrée ديال 1000، 1000 غنزيدو على 200 لهنا غتولي 1200. 1200، 1200، حيت عندي هنايا l'entrée غيتبدل هاد les sorties، هاد sortie غيتبدل ال montant ديال فوق. Après chaque entrée تيتبدل sortie. Donc غنشدو stock اللي كان عندنا قبل هاد l'entrée اللي هو 1661 زائد 9900، ونقسموها على stock en quantité هي 200 زائد 1000، les entrées en quantité هي 1000، غتعطينا 9.43، 63 عفوا، هي باش نخرجو هاد les sorties ب9.63. بنفس الطريقة نمشيو نخدمو بنفس الطريقة. غندوز دابا ال partie الثانية، غنشوفو méthode ديال FIFO، يعني first in first out، يعني اول وحدة دخلات هي اول وحدة غتخرج. عندي stock initial ها هو، عندي من بعد sortie ديال 400، غناخد هاد نخرج هاد sortie ب8.40. Donc 400 ناقص 600 ناقص 400 غتبقى لنا 200. الحمد لله. من بعد هنايا في 6 3 عندي l'entrée ديال 300 ب8.8، هاد 200 ها هي هبطتها هنا، فقط انا تندير الطريقة باش نبقى عاقل عليها. 200 هبطتها هنا، وعندي ديال 300، غنعاود نحط هاد l'entrée غنحطها هنا في ال stock. فقط نجي نشوفو هنا stock، عندي deux lots، عندي lot ديال 200 ب8.40، وعندي lot ديال l'entrée اللي دخلت عندنا ب8.80. من بعد عندي sortie بشحال؟ عندي sortie لا رجعنا l'exercice غتصيب هاد sortie ديال 7 3 ب300، 300. غناخد 200 من هنا ب8.40، والمية اللي بقات غناخدها من هاد 300 ب8.80، يعني الا حيدت 100 من هاد 300 غتبقى هي 200 ب8.80. بقات 200 هنا، هاد 200 تنعاود نهبطها هنا باش نبقى عاقل عليها. من بعد عندي هنا عاوتاني sortie ديال 100 ب8.80، يعني غناخد sortie، غناخد 100 من هاد 200 غتبقى ليا 100 ب8.80. من بعد عندي واحد l'entrée ها هي ديال 500، يعني بقات ليا l'entrée، يعني ولاو عندي هنايا باقي عندي l'entrée ديال هاد 100 ب8، عندي deux lots، عندي lot ديال 100 ب8.8، وعندي ديال 500 ب8.25. من بعد عندي sortie فيها 400، 400 غناخد 100 من lot اللي كان عندي قديم هو هنا، وتبقى لي 300 غناخدها من lot جديد، ال lot اللي دخل عندي الاخر ب8.25. فقط هاد 300 غنقصها من 500 غتبقى لي هنا 200 في ال stock، غتبقى لي 200 ب8.25. من بعد عندي l'entrée ديال 1000 ب9.90. من بعد هاد 200 تنعاود نهبط هنا، فقط تندير هاد الطريقة باش نبقى عاقل عليها. هاد من بعد عندي ولو عندي deux lots، lot اللي دخل lot قديم ديال 200 ب8.25، و lot ديال l'entrée اللي دخلت عندنا ب1000، 1000 ب9.90. من بعد عندي sortie ديال 400، ديال 432، الا رجعتو l'exercice غتصيبو 400. هنايا غناخدو 200 من هنا حيت عندي هذا فيها 200، و200 اللي بقات ليا غناخدها من هاد lot اللي دخل الاخر ديال 9.90، ناخدها 9.90. 200 اللي حيدناها نقصناها من 1000 غتبقى لنا 800. من بعد هاد 800، من بعد عندي sortie ديال 500، ما عاودتش حطيتها، نسيت. من بعد sortie ديال 500، 500 غنقصوهم من 800 حيت عندي غير هاد 500، غنقصها من 800 غتبقى هي 300. من بعد هاد 300 انا غنعاود نحطها هنا، هي ب9.300، عاود حطيتها هنا. عندي l'entrée ديال 500 ولو عندي deux lots. عندي lot الاول هذا اللي كان عندي قديم ديال 300 ب9.9، وعندي lot اللي دخل عندي في 28/3 ب500 ب10.45. من بعد عندي sortie ديال 500، 500 غنشوفو هاد lot اللي عندي قديم، عندي فيها 300، ناخد ديك 300 خرجها، ومن بعد غتبقى ليا 200، غناخدها من هاد 500 ب10.45، وفي الاخر غيبقى ليا في السوق 300 ب10.45 فقط. هنايا تنجمعو في les entrées ولا في les sorties، تنجمعو غير quantité وال montant. غندوزو ال méthode الاخرى اللي هي ال méthode ديال LIFO. LIFO يعني last in first out. last in يعني اول last، اخر وحده دخلات هي اول وحده غتخرج. عندنا solde initial ديال 600 ب8.4. من بعد عندي sortie ديال 400 ب8.40. voilà، شديت 400 مقسم 600 بقات 200. هاد 200 عاود تهبطها هنا باش نبقى عاقل عليها. غنشدو هنايا، عندي l'entrée ديال 300، دخلت 300 ب8.8، ولو عندي deux lots، lot القديم ديال 200 و lot اللي دخل عندي جديد ديال 300. هاد ال méthode شنو سميتها؟ LIFO، يعني last in first out، يعني اخر وحده دخلات هي اول وحده غتخرج. عندي هنا في les sorties عندي 300، 300 ما غناخدهاش من هاد 200 القديمه، غناخدها من هنا، يعني last in first out، غناخدها من هنا 300، غناخدها ب8.80. هاهي خديتها. من بعد شنو بقات لي؟ بقات لي 200، هاهي حطيتها هنا، هي اللي بقات ب8.40. من بعد عندي sortie ديال 100، ديال 100، 100 غناخدها من هاد 200، هي اللي بقات ب8.40. ومن بعد عندي l'entrée ديال 500 فقط. هاد 100 اللي بقات من 200 حيت حيدت 100، غنعاود نجيبها هنا. وعندي l'entrée ديال 500 ب8.25، هاهي هنا. ولاو عندي deux lots، lot ديال 100، 100 كيلو ب8.40، و lot اللي دخل عندي جديد ديال 500 ب8.25. عندي من بعد sortie ديال 500، 500 ناخدها من lot الاخر اللي دخل عندي الاخر ب8.25. من بعد بقات ليا 100، هاد 100 مازال ليا في stock. من بعد عندي l'entrée ديال 1000 ب9.90، ها هي حطيتها هنا. ولو عندي lot القديم ديال 100 ب8.40 و lot جديد ديال 9.90، و lot جديد ديال 9.90. من بعد عندي sortie ديال 400، 400 غنهزها من 1000 ب9.90، و 400 إلا نقصتها من 1000 غتبقى ليا 600. هنا يبقى عندي lot القديم اللي كان عندي ب8.40، و lot اللي بقى من اللي حيت من 400، اللي حيتها من 1000، هي 600 ب9.90. من بعد عندي sortie وحدة أخرى ديال 500. هاد 500 خليتها من 600 بقات ليا 100. هاد 100 ها هي حطيتها هنا، وهاد 500 خديتها من 600، ها هي بقات ليا 100 ب9.90. من بعد عندي l'entrée ديال 500 ب10.45 فقط. هنايا 100 اللي بقات ليا هنا، 100 ب8.40، ها هي حطيتها هنا. ومن بعد 100 الأخرى اللي بقات ها هي حطيتها هنا ب9.90. ومن بعد هاد l'entrée اللي دخلت ديال 500. هاي هنا، يعني ولاو عندي ثلاثة ديال les lots. عندي ال lot الاول ديال 100 ب 8.40، و lot الثاني ديال 100 ب 9.90، وال lot اللي دخل عندي الاخر ديال 500 ب 10.45. عندي من بعد 30/3 عندي sortie ديال 500 ب 10.45. هاد 500 ملي ناخدو من ال lot اللي دخل عندي الاخر، حيت هاد ال méthode last in first out، فقط من السمية ديال ال méthode تنعرف الطريقة باش نخدم. 500 ناخدها من هنا، هي اللي عندي هنا ب 10.45، هي هادي. من بعد غيبقاو ليا غير هاد deux lots هما اللي غيبقاو ليا في stock. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفيديو مزيان، ونتمنى لا عجباتكم الطريقة ما ديروا لا j'aime لا partager لا والو، فقط ديروا شي دعوه ديال الخير. كما تيقولوا: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. الى اللقاء، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفيديو مزيان. مع السلامه.